backwards and we know it forwards because we've done the legwork and we've done the research. Until they get it right. What are you doing here? You're always at lunch now. Brilliant. They were famous. They were unlucky enough to be the children of a man named Royal Tenenbaum. This is Madame D's last will and testament. To Monsieur Gustave H. I bequeath a painting known as Boy with Apple. Wow. What? Who's Gustave H? I'm afraid that's me, Donnie. اسمحوا لي اليوم أعزائي الفيلمرز العظماء أن أتأنق أثناء حديثي عن مهووس تكساس المراهق اللي عطانا 9 قطع فنية كلها بلا استثناء تغذية بصرية فريدة من نوعها. اليوم It's Wes Anderson. ويزلي والاس أندرسون ولد في 69 هيوستن تكساس، ابن لعالم آثار أمريكي من عائلة متوسطة من أصول اسكندنافية. ظهر حبه للسينما من عمر صغير فبدأ يصنع أفلام صامتة داخل المنزل، واشتغل كعارض أفلام في السينما بدوام جزئي بعد تخرجه من مدرسة سينت جونز الخاصة. But it was only when I was in college that I decided I want to just totally focus on movies. أندرسون في بداية حياته العلمية كان شغفه الكتابة، فدرس الفلسفة وتخرج بشهادة في الفلسفة من جامعة تكساس، لكنه حصل على حاجة أخرى غير الشهادة، حصل على شريكه الأول ورفيق دربه والممثل القريب من قلبي شخصيا أوين ويلسون. Owen and I have been friends for about 10 years, and we went to school together, and I know my work is going to be better if I'm writing with him. And I've never met anybody who I would want to write with. ويز أندرسون وأوين ويلسون هم أصدقاء اجتمعوا على اهتمامهم بصناعة الأفلام، وبدأوا حياتهم الفنية مع بعض من الصفر، اللي بدأت عام 1992 لما قرروا أنهم يعملوا فيلم قصير 13 دقيقة يتكلم عن 3 شباب أصدقاء مضطربين من تكساس حلمهم أنهم يقوموا بعملية سطو ويكونوا مطاردين. الفيلم كان بقدرة إنتاجية متواضعة ومن بطولة أوين ويلسون وأخوه لوك ويلسون. 5, 7, $8. Shit, what'd I tell you? $8. That's not bad. لكن رغم بساطة الفكرة الفيلم ينعرض في مهرجان ساندانس عام 1994 ويستقبل نقديا بشكل جيد، ويؤدي إلى أنه أحد منتجي كولومبيا بيكتشرز يعرض على أندرسون أنه يحول باتل روكيت إلى فيلم روائي طويل. ويا سلام، أخيرا أحد حيطالع فينا ويعطينا الفرصة أنه إحنا نعمل فيلمنا. وبالفعل أندرسون وويلسون يحولوا باتل روكيت إلى فيلم طويل ويخرج لنا الفيت باتل روكيت عام 1996 ويفشل على شبابيك التذاكر والناس تبدأ تطلع من السينما في نص الفيلم. They were leaving in groups. People don't go to the bathroom in groups. لكن قبل ما ندخل في موضوع باتل روكيت أو أي من ال9 تحف فنية اللي رسمها هذا الفنان، خلوني أمارس هوايتي وأفتح جمجمة وأسأل السؤال الكوني: ليش؟ إخواني الفيلمرز، إحنا اليوم أمام عبقري فنان حقيقي شغفه يدفع للاهتمام بأدق تفاصيل الإنتاج. Repeat what you just said. أفلام ويز أندرسون مصممة أنها ما تظهر عالم حقيقي واقعي 100%، كل قصصه فيها لمسة سريالية مجنونة، كوميدي عبقري قادر على إضحاكك في كل فيلم من أفلامه. You know, the behavior is all real, but there's something about everything in the movie that feels like just a little off, which is kind of setting you up for the fact that eventually it's going to go crazy. رغم أنه شخصياته هي عبارة عن عوائل متفككة، أطفال بأمراض نفسية أو كبار مهووسين، إلى أنه علاقاتهم دائما مثيرة وحواراتهم مكتوبة بإبداع. You see, there are still faint glimmers of civilization left in this barbaric slaughterhouse that was once known as humanity. Indeed, that's what we provide in our own modest, humble, insignificant الآدمي يكتب أغلب أفلامه بنفسه ودائما ما يشتغل مع فريق ممثلين محدد ومعروف، وهذا اللي يخلي فيه بينهم تجانس وكيمستري واضحة على الشاشة. في أي أفلام ويز أندرسون أنت غالبا حتشوف بيل موري، أوين ويلسون، إدريان برودي، جيسون شوارزمان والرهيبة أنجيليكا هيوستن، ودائما مدير تصويره العبقري روبرت يومان اللي كان عامل مؤثر مهم في تطور
صور أسلوب أندرسون البصري المميز. إنسان غني بصريا، كل حركة كاميرا، كل فريم مرسوم بدقة، اهتمامه في التعامل مع الميزان سين حاجة خرافية. طبعا انت دحين قاعد تقول من اول يتفلسف بالانجليزي ودحين سوالي جابرييل. لا والله سامحني، بس الميزان سين مصطلح لازم نعرفه، اصله من اللغة الفرنسية لكنه متداول في الصناعة ويعبر عن حركة وموقع كل جسم في اطار الصورة، من خلفيات، من ممثلين، من اثاث وغيرها. صور ويز أندرسون غالبا فيها تناظر بصري مميز، تقدر تطبق اي فريم له على نفسه عشان ينطبق بتماثل. السلو موشن شوتس الرهيبة، التراكينج شوتس الخرافية، البانز والزومز السريعة الرهيبة، اختياره للألوان المحدود والمنتقى بعناية في كل مشهد. تقسيمه لأفلامه لفصول وشابترز، الفويس اوفر العظيم اللي دايما يحطه يحسسك انك امام مسرحية او بيت دمى بشري صغير، كل هذه اشياء ميزت افلام أندرسون وتخلي اي فيلمر يميز انه هذا فيلم لأندرسون خلال اقل من دقيقة من مشاهدته. On the run from Johnny Law. Did he give you the keys? Did he give you the keys? Excuse me. Are the explosives really necessary? بوتل روكيت كان الفيلم الروائي الطويل الأول اللي كتبه وأخرجه أندرسون، ورغم أنه في هذاك العمر كان صغير وما كانت عنده الموارد الكافية وما تمكن تماما على المستوى البصري، إلا أنه فيلم مسلي جدا بالنسبة لي. الشخصية التي شهدت ولادة أوين ويلسون كممثل كانت مضحكة ومضطربة ومحزنة أحيانا بالنسبة لي. صحيح أنه فيلم يتكلم عن عملية سطو، لكنه يظهر الجانب البشري ثلاثة شباب صغار ما زالت البراءة والسذاجة فيهم. فشل بوتل روكيت على شبابيك التذاكر، لكن تضيع أحلامك إنك تصير بولانسكي يا أبو أندرسون؟ لا، يصير شيء مثير. مارتن سكورسيزي بجلالة قدره يعجب ببوتل روكيت ويصنفه أحد أفضل 10 أفلام شافها في التسعينات، ويعبر عن إعجابه بأسلوب أندرسون في خلق كوميديا من مواقف طبيعية بسيطة. بوتل روكيت هو أحد الأفلام اللي ما نجح مباشرة فور صدوره، لكنه قدر يكون قاعدة جماهيرية مع الزمن، ويؤدي انه أندرسون يستعين بويلسون مرة اخرى، لكن مو كممثل، هذه المرة ككاتب في فيلم المدرسة الخاصة الاشهر رشمور. I want you to meet a friend of mine, Peter Flynn, Max Fisher. Hi. Who's this guy? Has it ever crossed your mind that you're far too young for me? I like your nurse's uniform, guy. These are OR scrubs. Oh, are they? Hello, Herman. How are you, Rosemary? I know about you and the teacher. ماكس فيشر طالب عمره 15 سنة، فاشل دراسيا، غير اجتماعي، متفرد، لكنه بليغ وذكي، يترأس معظم أندية وأنشطة المدرسة، يقع في حب مدرسة الأطفال الجديدة. هنا أعزائي وبميزانية أكبر وحرية إبداعية أوسع سلطن أندرسون، وبدأت تظهر معالم أسلوبه البصري. فيلم يطرح تساؤلات عن الصداقة والأبوة والحب في كوميديا سوداوية ممتعة. صوروا ويز أندرسون في مدرسة السينت جونز اللي كان هو طالب فيها يوما ما، ويشاع انه رشمور هو احد الافلام الشخصية لأندرسون، بمعنى انه شخصية ماكس فيشر تمثل جزء منه في هذاك العمر. واحد اهم اسباب نجاح رشمور هو مشاركة العريق بيل موري معاه في هذاك الفيلم، واللي كان بعدها مع أندرسون في كل افلامه الى يومنا هذا. Now for the first time in 22 years, they are all living together under the same roof. I hear you're dying. Oh, how long are you gonna last? A month, a year? I've got 6 weeks to set things right. I want this family to love me. The Royal Tenenbaums، عائلة أطفالها موهوبين عباقرة صغار يكبروا عشان يتفككوا ويصيروا مجموعة مضطربين فشلة. والدهم العظيم جين هاكمان في دور رويال تيننباوم تركهم في عمر صغير، لكنه يعود عشان يحاول لم شملهم تحت سقف واحد نعيش فيه إحنا معاهم. من ميزانية 9 مليون في رشمور إلى 21 مليون في The Royal Tenenbaums، أندرسون يسلطن مرة أخرى،
فيلم ناجح على جميع الأصعدة، حقق مجموع أرباح 70 مليون دولار، بطولة الفريق المعتاد المبدع ما غيره، بالإضافة لبن ستيلر اللي في العادة أفلامه ما تستهويني لكن قدر أندرسون يوظفه الصح. اترشح في هذا الفيلم أندرسون وويلسون لأوسكار أفضل نص سينمائي لكن ما كانت من نصيبه. This will be Team Zissou's most ambitious adventure to date. I'm going to go on an overnight drunk, and in 10 days I'm going to set out to find the shark that ate my friend and destroy it. What would be the scientific purpose of killing it? Revenge. من أجل الانتقام من القرش النمر اللي ابتلع صديقه في رحلة سابقة، عالم البحار وصانع الأفلام الوثائقية ستيف زيسو يطلع في رحلة مع زوجته الغنية تربية الخدامات، صحفية حامل، وأوين ويلسون اللي فيه احتمال إنه يكون ولده، بالإضافة لباقي الشلة. ما هو أفضل أفلام أندرسون، خصوصا إنه ما قدر يغطي ميزانيته اللي كانت 50 مليون دولار، لكن ما زلت شخصيا أشوفه فيلم جيد وما يقل أهمية عن باقي أفلام أندرسون. The Life Aquatic of ستيف زيسو زيه زي باتل روكيت ما نجح فور صدوره لكن قدر يكون كلت وقاعدة جماهيرية جيدة بعدها بفترة، وبعد الخسائر المادية اللي صارت له في The Life Aquatic of ستيف زيسو يشتغل أندرسون في إعلان لشركة أمريكان إكسبريس موجود على يوتيوب لو حابب تشوفه، رائع. أعتقد أنه ساعده ماديا في أنه ينتج فيلمه التالي المستقل القريب جدا إلى قلبي، The Darjeeling Limited. What are you doing in this place? Well, originally I guess we came here on a spiritual journey. You don't love me! Yes, I do! I love you too, but I'm gonna mace you in the face! But that didn't really pan out. تخيل أوين ويلسون، أدريان برودي وجيسون شوارزمان في الهند وثقافتها الغنية وعلى القطار اللي اشتراه وأعاد تصميمه أندرسون. فيلم ناجح جدا فريد، سينما حقيقية كتبها وصورها ويز أندرسون بإبداع. The Darjeeling Limited هو دراما كوميدية رهيبة تستحق وقت كل فيلمر، وإذا كنت شفته لا يفوتك الفيلم القصير الرائع أيضا هوتيل شافالييه اللي كان من بطولة جيسون شوارزمان وناتالي بورتمان وتدور أحداثه قبل أسبوعين من بداية دارجيلينج ليميتد. Why a fox? Why not a horse or a beetle or a bald eagle? I'm saying this more as like existentialism, you know? I don't know what you're talking about, but it sounds illegal. Wes Anderson creates a triumph in animated storytelling. Honey, I'm 7 non-Fox years old now. My father died at 7.5. I don't want to live in a hole anymore, and I'm going to do something about it. أثناء طفولته كانت رواية الأطفال الكلاسيكية فانتاستيك مستر فوكس إحدى أولى روايات أندرسون اللي قرأها، وأصبحت أول فيلم ستوب موشن رهيب قدمه لنا في 2009. تحفة ستوب موشن على جميع الأصعدة، بدمى مصنوعة بدقة لدرجة أنه فروها هو فرو حيوانات حقيقي وشعورها شعر بشر حقيقيين. استخدامه للسي جي آي كان محدود جدا، عشان كذا كل شجرة وكل بيت أو حريقة بتشوفها فانتاستيك مستر فوكس هي فعلا حقيقية وانعملت بالستوب موشن، بأصوات جورج كلوني وميريل ستريب في الأدوار الرئيسية، وأكيد بيل موري وأوين ويلسون وجيسون شوارزمان في الأدوار الجانبية. فانتاستيك مستر فوكس هو تحفة ستوب موشن مضحكة لأبعد درجة ومناسبة لجميع أفراد العائلة. اترشح لأفضل انيميشن وأفضل إنجاز موسيقي في الأوسكارز لكنه خسرهم أمام فيلم بيكس آر الرائع أب. Where the hell are you? Right here. Does it concern you that your daughter has just run away from home? That's a loaded question. وفي 2012 يعطينا مون رايز كينجدوم، قصة طفلة الكشافة اللي يخطط انه يهرب مع حبيبته الطفلة اللي جاية من عائلة متفككة، واي عائلة متفككة في فيلم لأندرسون لازم بيل موري يكون فيها، بالإضافة لإدوارد نورتن في دور كابتن الكشافة الرهيب وبروس ويلس في دور شرطي المدينة. مون رايز كينجدوم هو عالم وردي سحري مليان كآبة، الأطفال فيه يتصرفوا كالبالغين والبالغين أفكارهم طفولية جدا. الألوان والموسيقى والديكور راح تساهم كثير في إنها تحفر مون رايز كينجدوم في ذاكرتك للأبد.
You can't arrest him simply because he's a bloody immigrant. Take your hands off my lobby boy! وصلنا لتحفة الخالدة The Grand Budapest Hotel. رحلتنا مع الكونسييرج مسؤول فندق الجراند بودابست في مدينة زوروك الخيالية مع فتى اللوبي زيرو مصطفى اللي يصير صديقه الأول. فيلم برائحة عطر ميس يوغوستاف العريقة بنفس الشلة، لكن هنا مع العظيم رالف فاينس وتوني ريفيلوري في شخصيات رئيسية. قدم ويز أندرسون أيقونة سينمائية، كومبوزيشن، سينماتوغرافي، ألوان، موسيقى، أداءات لن تنسى. ذا جراند بودابست حقق 174 مليون دولار حول العالم من ميزانية 25 مليون. فاز ب4 أوسكارز وترشح ل5 غيرها، منها البست بيكتشر والبست دايركتور والسينماتوغرافي والنص، اللي خسر معظمها لفيلم بيرد مان في سنة 2014 اللي كانت سنة مليانة أفلام رهيبة. We get the idea. You're looking for your lost dog Spots. Does anybody know him? No. I've lost all of my pride. Spots, if he's alive, may very well be living even at this moment as a captive prisoner. Somebody is up to something. وأخيرا فيلم الستوب موشن الثاني اللي قدمه في مسيرته، آخر فيلم قدمه إلى الآن آيل اوف دوغز، بعد إيطاليا في ذا لايف أكواتيك والهند في دارجيلينج ليميتد وألمانيا في جراند بودابست. يقرر أندرسون إنه يبغى يعمل فيلم بأجواء يابانية، فنعيش مع شخصية أتاري كوباياتشي الطفل اللي يخرج في رحلة بحث عن كلبه الضائع، ويلاقي خلالها 5 كلاب منفية عنيفة مضحكة لأبعد درجة بأصوات براين كرانستون وإدوارد نورتون وبيل موري وغيرهم. ستوب موشن انيميشن في أرقى صوره، البشر فيه تتكلم بالياباني والكلاب تتكلم بالإنجليزي. ما فاز فيه أندرسون بأي من الاثنين أوسكارز اللي ترشح لهم، لكنه فاز بجائزة أفضل مخرج في برلين فيلم فيستيفال. Wait a second. Before we attack each other and tear ourselves to shreds like a pack of maniacs, let's just open the sack first and see what's actually in it. A rancid apple core, 2 worm-eaten banana peels, a moldy rice cake, a dried-up pickle, tin of sardine bones, a pile of broken eggshells, an old smushed-up rotten gizzard with maggots all over it. Okay, it's worth it. وأخيرا يا صديقي الخبر السعيد إنه في معلومات أكيدة عن فيلم أندرسون القادم اللي حيكون تقريبا في بدايات 2020 بعنوان The French Dispatch. اللي نعرفه إنه الفيلم حتكون أحداثه في فرنسا ما بعد الحرب العالمية الثانية، وبطولة طبعا شوارزمان، أوين ويلسون، أدريان برودي، تيموثي شالامي وكريستوف وولدز. لكن اللي ما نعرفه إيش هذا المثالي كاتب لنا من قصة وراسم لنا من صور. Just wait till they see this. في النهاية هذا كاتب وصانع أفلام مستقل أمتعني في كل عمل قدمه. كل فيلم تقرأ عليه اسم ويز أندرسون هو حتما يستحق المشاهدة، حتى إعلاناته التجارية اللي أنصحك تروح تشوفها على يوتيوب رهيبة ومصنوعة بشغف. أخيرا قل لي إيش هو فيلم أندرسون المفضل عندك تحت في الكومنتس، بالإضافة لأي عباقرة آخرين تبغانا نفتح جماجمهم في الفيديوهات القادمة. زر السبسكرايب حيخلي التواصل بيننا أسهل وحيسهل علي عملية إني أوصل لك، أجيب لك عباقرة ثانيين وأوريك أفلامهم الرهيبة عشان تشوفها تستمتع فيها وتكون في المر.